جبت لكم اليوم وصفه ديال واحد التشيز كيك، هو اللي تعلمت من عند الشيف ديالي. كيجي رائع بزاف. هاد الوصفه هادي ولا هاد الطريقه ديال تحضير التشيز كيك هي اللي كيستعملوها لي شيف الكبار في لي ريستورون. هي طريقه سهله ولكن راها كتجي رائعه بزاف. المنظر كيجي عظيم والمذاق تيجي خطير، حيث اننا غادي اليوم غادي نشوفوا لا باز ديال البسكويت ديالنا غنديروها حنايا لراسنا. غنديروا بسكويت ستروزل بالنسبه للقرفه كيجي واعر بزاف، بالخصوص مع الكيوي كيترافق زوين مع الكيوي. ولا باز ديالنا ديال التشيز كيك فرحنا غنديروه بالبيض، مع انه ما كيدخلش الفران. غنوريكم كيفاش طيبوا البيض وتزيدوه على الكريم ديالكم وعلى الفرomاج بلون ديالكم. ولا بقيتوا معايا حتى اخر الفيديو غنوريكم كيفاش تقدموا هاد التشيز كيك بطريقه فرديه بحال كي كتشوفوا هنايا، الا بغيتوش ديروه كبير. فنتمنى انه يعجبكم الفيديو ونخليكم مع الوصفه. فبسم الله نبداو بالبسكويت ديالنا. هو الاول كنحتاجو هنايا 40 غرام ديال الزبده مع 40 غرام ديال السكر كاسونادا والسكر اسمر، وواحد راس معلقه ديال القرفه. تنمعسوها مزيان بيدينا حتى ديك بالخصوص مع الحراره ديال يدينا ديك الزبده كتبدا تذوب. كما كتلاحظوا كتبقى تولي بوماد وكتجانس مزيان مع السكر ديالنا. فهنا تنزيدوا بودره اللوز، بودره اللوز ديالنا غنحتاجوا 40 غرام ديال بودره اللوز، وتنخلطوها مزيان. ما تنساوش الملحه، قبيصه الملحه ضروريه. وتنخلطوا مزيان عاد باش كنزيدوا 40 غرام ديال الدقيق الابيض. فكما لاحظتوا راه قد الدقيق قد السكر قد البودره اللوز تيكونوا قد في الكميات. وتنبداو نخلطوا مزيان حتى كنحصلوا على هذا القوام هذا. كما كتلاحظوا العجينه ديالنا كتولي بحال هكا. فهنايا كنمشيو نجيبوا اللاطه ديالنا اللي غتدخل الطاوه اللي غتدخل الفران، وتنقلبوا البسكويت ديالنا هنا عليه. ممكن هنايا الا بغيتي كديريه البسكويت كديريه اولا العجينه كديرها ما بين جوج ديال الاوراق ديال الطبخ وكتلقيه بالدلاك. انا كنفضل انني نطيبو هكا باش ما نحتاجش نعاود نهرمشو من بعد، وثانيا هكا كنضمن انه ما يتحرقليش. ملي كيتطلق بالدلاك تيولي خطر ان ممكن يتحرق لك. وكندخلوا الفران بحراره 180 درجه، فران سخون، وتنوقف حداه. وكنبقى مره نحركو بحال كي كنديروا الطحين ديال سلو. فتبقى حداه مره تحركيه باش تضمني انه يتحمر من جميع الجوانب، ما تبقاش شي حال بلاصه خضراء وبلاصه محمره حتى كيولي بحال هكا. لما كتلاحظوا كيجي كله محمر ومقرمل. دايره دقتيه غتلقايه مقرمل مزيان. وهنايا الا بغيتي ممكن تطحنيه، الا كنتي كتبغي لا باز ديالك ديال البسكويت مطحونه مزيان فطحنيه. انا كتبغيتو يبقى هكا. كنزيد عليه 30 غرام ديال الزبده دايبه وتنخلطو مزيان، تنحركو بين يدي باش الزبده كتغطي البسكويت كامل. وتنقلبو هكذاك تنقلبو. كنجيب كادر دائري فيه القطر ديالو 20 سنتيمتر والعلو ديالو 5 سنتيمتر، يعني 20 في 5. كندير له بلاستيك غذائي من التحت وتنقلب فيه البسكويت ديالي. كنكرر هنايا الا بغيتيو بان لكم هنايا غليظ، الا بغيتيو طحنوه. انا بغيتو غليظ علاش؟ تنبغيه يبقى لي مقرمل هكا. ملي تيكون غليظ كان ما تيتفزكش بزاف بديك بالتشيز كيك وتيبقى مقرمل تيولي بحال الكروستيه. فانا جبت معلقه معوجه انايا وكنمعسو مزيان حتى كيتجانس ليا، وكندخلو الثلاجه حتى كيتجانس ليا، وكندخلو الثلاجه باش يبرد تماما. كنجيب هنا واحد الماعون كندير فيه 25 غرام ديال الماء و80 غرام ديال السكر. هذا هو السيرو اللي غنطيب به البيض ديالي. كنديرو فوق العافيه على نار متوسطه وتنخليه باش حتى كيذوب ليا تماما السكر وتيولي سيرو وتيبدا هكا. الفوا كيبدا يغلي بحال هكا كنمشي كنوجد. تنجيب واحد الجبانه كندير فيها 2 المحوحات البيض وبيضه وحده كامله، وكندير فيها الطراب طبعا الفاني ما تنساوش. وكندير الطراب على سرعه خفيفه وكنخليه كيطرب. وكنمشي نوقف حتى السيرو ديالي حتى كيوصل 118 درجه سلسيوس. اولا كتلاحظوا بان الفقاعات تيوليو كبار، ما تيبقاوش فقاعات صغار، تيوليو كلهم كبار. تما كاين صافي السيرو وجد كتحيديه من فوق النار ومباشره كتمشي وكتكبيه تتكبيه غير بشويه على البيض ديالك. انت كطربي وانت دايره خويط رقيق ديال السيرو
في البيض باش كيطيب لينا هذاك السيرو، كيطيب لينا البيض، تيقتل كاع الجراثيم وتيطيب البيض وكيتنفخ هذاك البيض. من كتكملي السيرو ديالك بقاي كطر به مزيان حتى اللون ديالو كيولي فاتح، كيولي يدير لك دي روبون وتيبرد. هانتوما كما كتلاحظوا ولا كيدير دي روبون في هذا، وفي نفس الوقت كيبرد، كيدفى بزاف، ما تيبقاش سخون هذاك البيض ديالك. صافي هنايا لاباغي بومب ديالنا وجدات. كنمشيو كنجيبو 3 ديال الوراق ديال الجيلاتين، كنديرهم تنفزقهم في شويه د الماء، تنخليهم يرطابوا، تنخليهم على جنب يرطابوا. وكنجيب 4 ديال الجبن الابيض، يعني 250 غرام ديال الجبن الابيض الكريمي، وكنبدا نطربو باش يتسلق ليا. ممكن تطربي غير بيدك، ماشي ضروري زعما تطرب بالكهرباء، المهم خاصو يتسلق. صافي هنايا الجيلاتين ديالنا كيف ما كتلاحظوا رطاب، فهنايا خصنا ندوبوه. الا عندك ميكرو اوند دوبي في ميكرو اوند، سينو كاينه هاد الطريقه اللي ورانا الشيف، هي انه كنجيبوا مغرفه، كنديروه في مغرفه وكنديروه فوق العافيه، ماشي مباشره، يعني كتديريه بعيده شويه على العافيه، كتحطي المغرفه بعيده شويه على العافيه، كتبقاي حداها حتى كيدوب لك داك الجيلاتين، كيدوب تماما، ما تيبقاوش فيه الطراف. هانتوما كيف ما كتلاحظوا داب لينا تماما. عاد كنمشيو كنزيدو على الجبن ديالي، الجبن الابيض، وكنخلطو مزيان مع الجبن الابيض ديالي حتى كيتجانس. تماما. وصافي ها هي الجبنه وجدات. دابا غنجيبوها وغنزيدوها على لاباغي بومب ديالنا ولا على البيض ديالنا، فكنزيدوها تدريجيا، ما تجيش وتخشي، كنزيدوها تدريجيا وكنبداو نخلطوه من التحت للفوق بشويه حتى كيتجانس لينا هذاك الجبن مع البيض ديالنا. كما كتلاحظوا كيولي خليط متجانس. فكنحطوه على جنب وكنمشيو نجيبو اخر ايطاب في لاباغي ديالنا، هي القشده الطريه او كريمه الخفق. عندي هنايا 250 غرام 4 ديال كريمه الخفق اولا ديال القشده الطريه. كنشدها كنطربها حتى كتولي سيمي مونطي، يعني ماشي كتقصاح تولي كريم شونتيي، ولكن كتولي سيمي مونطي، يعني قريبه ديك المرحله اللي قبل ما تولي شونتيي. ففي الاول كنزيد واحد المقدار، يعني تقريبا ثلث ديال المقدار ديالي كنزيدو، كنخلطو مزيان مع لاباغي ديالي. عاد باش كنزيد داك المقدار كامل كله كنزيدو، وهنا من كنجي نخلطو فكنخلطو بشويه من التحت للفوق بحذر، باش ما كنطيحش لينا الكريم ديالنا وما طيحش لينا البيض ديالنا، وكيحافظ على داك القوام ديالو بحال الموس، يعني قوام مفشفش هكا وموس. وصافي هاي لاباغي ديال التشيز كيك ديالنا وجدات. فهاد لاباغي دي كتجي لذيذه بزاف، حسن لي انا كنفضلها على هذيك اللي فيها غير لا كريم والجبنه، كتجي ديك البيض كيعطي المعنى. هنا مشيت جبت الكيوي ديالي. طبعا الا بغيتي ديري الكيوي ممكن ديري فاكهه اخرى سواء فرومبواز ولا فريز، هذاك اختياري، انا كنفضل الكيوي كيعجبني في التشيز كيك. فهنايا نقيته وقسمته على نص، وكل نص كناخذ منه دويوره واحده غير باش نضمن انهم يجيو قد. بهذه الطريقه كيجيوني قد، كل نص كناخذ منه دويوره، وداكشي اللي بقى كنقسمو مربعات وكنديروه هو اللي غندير به الكلاصاج ديالي، ما كيضيعش، كنديروه هو اللي غندير به الكلاصاج ديالي. فها هما دوك الدويورات اللي بقاو كنشدهم وكنقسمهم في النص، فكما كتلاحظوا جاو قد. جات شي وحده. كنمشي كنجيب البسكويت ديالي اللي كان في الثلاجه، كما كتلاحظوا شد راسو مزيان، وكندور الاطار ديالي كامل بدوك الانصاف ديال الكيويات اللي او الانصاف الدوائر ديال الكيويات، كندورو كامل. وإلا شطت شي حاجه راه كنزيدها حتى هي كنديرها مع الكلاصاج ديال الكيوي. وهنا صافي تنكب لاباغي تشيز كيك ديالي. انا ما كبيتهاش كامله لان داكشي اللي بقى درت منه دوك لي انديفيدويال، لان ما خاصش تعمري حتى للراس، خاصك تخلي القياس فين غتزيدي الكلاصاج، وكتدخليها للفريغو واحد 6 ساعات على الاقل. فكما كتلاحظوا داكشي اللي شاط ليا، مشيت جبت واحد المول ديال السيليكون في انصاف ديال الدوائر ولا انصاف ديال لي، عمرت ليا هذاكشي اللي شاط، عمر ليا 4 ديال لي تشيز كيك انديفيديوال، وكل وحده كندير فيها نص كيويه كامله، ماشي غير دائره، وانما نص كيويه. كنخشيها ما نخشيهاش حتى هي
كنخشيها ما تخشيهاش حتى لتحت، يعني كنخشيها غير شي شويه كتشد راسها. وتا هو كندخلو للفريغو على الاقل 6 ساعات، على الاقل خاص التشيزكيك يبقى لنا 6 ساعات في الفريغو. من كيقرب التشيزكيك ديالنا يوجد يعني يشد راسو، كنبدا نوجد الكلاصاج ديالي. عندي هنايا رابعه ديال الكيوي، زدت ليها 100 مليلتر ديال الماء، يعني تقريبا كاس ما عامرش، و50 غرام ديال الناباج، يعني تقريبا 3 ديال المعالق ديال الناباج، وشويه ديال الفاني طبعا باش تنسميه. وكنحركو كنغطيه وكنخشيه في الثلاجه واحد الساعه، كيتمارينا ساعه في الثلاجه حتى كيولي بحال هكا، كيولي شويه ترونسبارون، وداك الكيوي رطاب ما تيبقاش قاصح. هنايا كنخلطو مزيان، يعني كنطحنو بالميكسور بغا حتى كيتطحن تيولي بيغي، وكنصفيه. ممكن ما تصفيهش الا بغيتي، ولكن منين كتصفيه فراه كتخلطي، وكذلك كتنقصي شي شويه من دوك لي بيبان ديال الكيوي باش ميجيش عاوتاني فيه نقاط كحل بزاف. فاين فوا صفيتو قلبتو في داك الماعون اللي غادي نطيب فيه البيوري ديالي، وكنمشي داكشي اللي صفيت كناخذ واحد المعلقه من دوك لي بيبان، عشان ما بغيتوش يجيني قرع كندير له شي شويه ديال دوك لي بيبان غير القياس اللي بغيت، كيجي هكاك بحال الا منمش. وصافي وكنحطو فوق العافيه، تنحطو غير حتى كيوصل مرحله الغليان، يعني كيوصل 100 درجه 103 درجات ماكسيموم، غير يغلى حيديه. وعلى ما كيغلى كنمشي كنجيب ورقه وحده ديال الجيلاتين كنفسكها باش ترطب ليا، كنرطبها في الماء. فهنايا هو غير غلى بدا كيغلى، صافي حبستو حيدتو من فوق النار وزدت له الجيلاتين ديالي، داك الورقه الجيلاتين كانت رطابه زدتها وخلطتو شي شويه وخليته يبرد. تنخليه يبرد ما خصوش يكون سخون. فهنايا التشيز كيك ديالي دوز 6 ساعات في الفريغو، يعني شد راسو مزيان. وكيف ما كتلاحظوا الكلاصاج ديالي راه دفا، ما بقاش سخون ولا دافي، ماشي سخون كاع ولكن ماشي بارد. كنكبو وكنغطي به لا سورفاس ديال التشيز كيك، وكبيه غير بشويه بشويه، ما خصوش حتى يفيض لك من الجناب. كتبداي تكبيه بشويه بشويه حتى كتعمري كتغطي لا سورفاس ديال التشيز كيك، اللي كتدخليه للثلاجه واحد الساعه باش يشد راسو. وهادو اللي انديفيدويال حتى هما تندير لهم نحقاش درت لهم مونتاج ا لونفير، هما كندير لهم هذا بهذا الكلاصاج غيجيني من التحت. فهي دازت ساعه في الفريغو، في الفريغو. كنجي كندير له الناباج، كنشد واحد 5 المعالق ديال الناباج تندوبهم في فوق النار، وكنديرو من الفوق غير باش كيعطيني ديك لا بريونس من الفوق، يعني مبغيتش ديريه ما ديرش، ولكن هو كيعطي ديك لا بريونس. كنغطي لا سورفاس ديالو عاوتاني، وكنجيب كويس وباش نديموليه. هنايا استعملت شاليمو باش نسخن الجناب باش نديموليه، ولكن ممكن ديري غير ذره فزقيها بما دافي، وديريها في الجناب باش كتسخني الجناب وكيديمولها لك التشيز كيك ديالك بسهوله. كيجي رائع. غير هو ديموليه لتحت، ما تطلعيش الكادر الفوق، هبطيه لتحت باش ما يخسرلكش الكلاصاج ديالك. كما كتلاحظوا فراه كيجي رائع بزاف في المنظر ديالو، وكيجي خلاص في المذاق ما نعاود لكمش، كيجي بنين بزاف. هادوك الانصاف ديال اللي كيوي كيعطيو منظر زويون من الجناب، والكلاصاج كيف ما كتشوفوا كيجي زويون، دوك النقيطات كيحلين ما كتارينش، وتيبري طبعا بالناباج، وكتقدميه بوجهك احمر كيجي رائع بزاف في الطبله. وخلاص هذيك لاباغي ديال التشيز كيك لحقاش فيها لاباغي بوم فيها داك البيض، فراه كتجي خطيره، كتجي بنينه بزاف، احسن من هذيك اللي كيكون فيها غير الفرomاج والكريم فريش. دابا ندوزو لهذوك لي انديفيدويال، كنشدهم كنديموليهم. هنايا حتى لغدا عاد ديموليتهم، تنديموليهم بسهوله، وبعد كنكب عليهم الناباج غير باش يعطيني ديك لا بريونس. تنسخن الناباج، تنسخنو ما تخليهش تيغلى، غير كيسخن شي شويه صافي كتكبيه عليهم. هنايا جبت البسكويت ديالي طحنته، يعني هرمشتو مزيان وزدت له الزبده ودرتو في اطارات دائريه ودخلته للثلاجه شد راسو، اطار دائري ودرتو في الثلاجه شد راسو. هو عليه كنحط هذاك لو تشيز كيك ديالي وتنقدمو مع التشيز كيك ديالي. في الحقيقه هادو ما كنتش ناويه نديرهم انا، غير حقاش شط ليا لاباغاي ديال التشيز كيك، يعني بالصدفه درتهم وصدقوا زوينين، صدقوا حسن. انا ابتداء من هذا يعني بروشينمون نبقى ندير غير هاد الطريقه هذه، عجبوني هكا انديفيديوال. فنتمنى ان هذا الفيديو عجبكم وانه كان واضح في الشرح، ونتمنى انكم تخليوا لي لايك وتعليقاتكم راها كتعجبني، والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله.